الهلال ينسحب من السوبر السعودي. الهلال والمصادر الرسمية تؤكد انسحاب النادي الأزرق السعودي من بطولة السوبر السعودي التي كانت ستضم بين الهلال، القادسية، النصر واتحاد جدة السعوديين. بطولة كانت ستقام بداية من يوم 19 أغسطس الشهر القادم في هونغ كونغ. لماذا يريد الهلال الانسحاب؟ لأن الهلال مرهق بعد بطولة كأس العالم للأندية. اللاعبين لم يستريحوا بتاتا رغم أن المباراة ستكون بعد شهر. العديد يقول بأن المباراة يزيد بعد شهر، يعني ستبدأ 19 أغسطس ونحن الآن في 15 يوليو. لا، لأن المباراة ستحتاج أو البطولة ستحتاج على الأقل 20 يوم معسكر، يعني تقريبا اللاعبين سيرتاحون في توتال العام بأكمله، في مجمل العام بأكمله 20 يوم فقط. لذلك قررت إدارة الهلال الانسحاب. هل ستكون هناك عقوبات؟ المعلن بأنه فعلا ستكون عقوبات على نادي الهلال، سيحرم من المشاركة في البطولة العام مقبل، وسيدخل غالبا نادي الأهلي السعودي بديلا لنادي الهلال. اكتبوا لي في التعليق ما رأيكم في انسحاب نادي الهلال السعودي من السوبر السعودي، ولا تنسوا متابعة صحفيكم لآخر أخبار البطولة السعودية زياد بن يوسف.